حفيظ يا حفيظ يا حفيظ. على سلامتك، طولت. ها ذا غاشي ولا هذه ذي حبوبه هذه. شنو هذا يا راجل؟ سي بديتي ولا ها سناي؟ واش راني نشوف؟ ايه لانجاس والتفاح. حتى الولد عذبته معايا اليوم. اروح اروح ولدي اروح. لا دعوة راهي خابزه اليوم. اروح اروح ولدي. ايوا وسامحني. ها بنت عطيها عطيها. شنو وليدي؟ واش عطيك الشيكولا تاعو. الشيكولا تاعي. هاك وليدي روح. هيا روح روح سعدي ولدي روح روح. صح عذبتك معايا اليوم. اش بيه هذا الراجل اليوم؟ يا ربي يا ربي. هادشي مازال. ايه ها ها. قول لي منين جاك هذا الخير؟ خليني نريح يا ابن عمي، تبديني في الباب شوية. من حقي نبداك. وشنو هذا وشنو هذا؟ ها شوفي نديرو كذب. انا راني نجيب نهار اللي ما تشوفيني جيت هنا عارفين بلي راني خلص. واش معناتها هاد الهضرة يا راجل؟ رمضان رمضان ولازم ناكلو. هاو دروك انا قاعد غير هكا كل يوم لا ماكله لا والو. الدنيا تاكل فيها غير تاكل غير في ال côtelettes في الحياة وانا جبت شوية حوت، جبت شوية لنجاج، جبت شوية خضرة، جبت شوية واسمه هذوك. رحت لي رفدت كي شتك انت غير تشتهي رفدت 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 رفدت. واحد فهمني، انا نحب نفهم منين جاو الدراهم. خذهم ولا يعني جايبها قدام الناس وجايب طالع من الصباح وانا شانق. فهمني نحب نفهم، من حقي لا لا. انا نقول لك حاجة، المرة داخل والراجل برا. والله انا دبرت راسي وجيت. ما عنديش حق نفهم. ذاك من بعد نفهمك. ما نسحقش من بعد دوك. شوفي هذا، شوفي الواسمه. ما توريني حتى حاجة. المرة ما يسر، المرة ماهيش normal يا بنيتي. كيف فهمان؟ انا نوري لك وانت تقولي لي نساي يفرحوا كي يجيبوا لهم رجالتهم هكا. جيب لي راجلي كي نعرف عنده، جيبو معمر سيد من البارح اليوم رجعت تعمر اليوم. انا جبتها اليوم. وتضحك ولاباس عليك. وليا روحي سقسيهم الى خونت. ما رانيش شريتهم بالدراهم وجيت. يا راجل انا نحب نفهم برك منين جاو الدراهم. انا نقول لك حاجة فهمني منين جاو. وذاك نفهمك فاني. شوفي ها واحد المكتوب راه هنا، هذا مليون، ها هي وينه مليون، هذا مليون. وهذا 1,600,000. هذو كاش ما تشري حاجة، اشري حاجة منقوش ولا شري واسمه. انت تعشقي في المناقيش وتعشقي في هذوك. اسمع يا راجل راك خالعني اليوم. انا ما شد حتى دورو، نحب نفهم منين. شتي ذيك السلسلة تاعك اللي كانت مدسوسه هذيك تاع يا وختي السلسلة تاع يما. هي هو غير قاعدة وحنا قاعدين لا ماكله لا والو. هبلت ولا واش بيك؟ يا بنيتي انا بديتها وغير قاعدة باطل. على بالك هذيك واش قعد لي من ريحه يما. الله يوخطك كيما وخطني. دوك يفوت رمضان ونشري لك cravache بولحيه، نشري لك parure، نشري لك كلش. وهاكي هذه دسيهم كاش ما تشري منهم. ما نحوش نفهم. السلسلة تاع يما تطلع بها تهبط، العشية نحب السلسلة تاع يما هنا في الدار، فهمت ولا لا؟ لا هاودي السلسلة ما كانت لا تاكل لا تشرب. راني قلت لك السلسلة نحبها هنا في الدار، هذاك واش قعد لي بالريحه تاع يما، سمعت ولا نخلي لك الدار؟ تخلي لي الدار؟ نخليها ودير واش حبيت. انت ديك السلسلة داستها وحنا قاعدين هكاك لا ماكله لا شراب، الدنيا تاكل غير في البيتيتي والحيات والواسمه ولا هذاك وفي وانا قاعد هكا. قلت انا اسف خليني نفهمك خليني نفهمك. قلت انا نديها نروح نبيعها نشري نفشوا رواحنا شوية والله، واللي يبقى قلت لك ها هوينا. وكي يفوت رمضان ربي كبير وربي فيه الخير وبيبان الخير كاينين، نشري لك وحده خير منها. تدي لي السلسلة تاع ما باش تاكل وتشرب. كنا ميتين معاها، كنا ميتين بالشرب يا اخي، كنا لاباس علينا ناكلوا شي اللي كتبه لنا ربي والحمد لله. بصح اشتقيت بنيتي، اشتقيت شوية حوت، اشتقيت شوية هذاك كيقولوا له pâté ولا كيقولوا له اشتقيت شوية تفاح، اشتقيت. خرجتيني من رحمه ربي. انا نقول لك حاجة، انا طفرت اديتها وهاكي دراهم وسهلة. اشتاقيت تدنا للذهب يا اخي، يقول لك الحدايد الشدايد. انا مخبيها. هذه شدايد، هذو الحدايد. لا شدايد في الماكلة. شدايد ها بعيد شاكاش ما صرا بينا. هو ندوها معانا. واحد مريض فينا كيف نديرو؟ ندوها معانا، ربي فيه الخير. ربي فيه الخير وفيهم الخير. كاين، انا نقول لك هذا الحاجة، كاين الخير وكاين الناس الخير، وتبقى ديما ونبقاو ديما بخير ان شاء الله. لا اله الا الله محمد صلى الله عليه رسول الله. وسلم. اما لا راني نخليتها لك وبقى على خير. روحي له لا تربحك في رمضان هذا وقت. ها شوية هبط دوك هذا نديه الجواري نطيبوا لي ولا كيف؟ بصح شوفي انت خرجتي وانا اللي لاحقك بالكفارة كما قلتي انت، ما كي راجع للدار. انا نقول لك انا شوفي رحت المارشي وخذيت لك قفة غالية، درتي البوراك الشوربة والساك كسرة حامية. راني صايم راني مقلق مع الحمان راسي طرطاش، لا بغا تضلي في الكوزينة وديري لي ماكلة بنينة. اي انا ناكل بعينيا والطفة تالف فيا والاذان الحق عليا، ردي الماكلة عليا. اللهم اني صائم رمضان راهو غالبو ديما بقار هو والمدام يضاربو، السيخونا راهو يتوحم في بلاصة مرتو وهي من اللي دار قريب تضربو مارطو، يموت على problème ويتشهى في كلش وكون ما يدارش قبل المغرب ما ياكلش، ما خلا والو ni بوراك ni بقلاوه وسخف مع الماكلة تاع شناوه. شوفي وجهك راه مصفار، جيبي قهوة يروح الدمار، قبل المغرب ديما بقار راه يقدر يقلع من الدار. اللهم اني صائم زنقه زنقه الراجل كي راح للدار فينقه فينقه على جال الكسرة الحمل حلوب وزلوف ما دارش حساب الشهرية والمصروف.